هذا النقاش ديال الساعة ابتداء من غدا نهار الثلاث، إلا دخلوا التلامذ دازت الأمور عادية ودخلوا الناس الإدارات، صافي غيطفى هادشي كامل، ما غتبقى حتى شي حاجة. قول كضر بالصحة، قول ما الدولة ولفات هاد القضية ديال سيمانة الباكور، عطيهم سيمانة الباكور دابا يسكتوا. هادي من جهة. العريضة الإلكترونية فين عمرها نجحات؟ أنا هذا هو السؤال ديالي، فين عمرها نجحات؟ وأصلا واش قانونية؟ أنا اللي عارف، وصحوا لي إلا كنت غلط، العرائض الإلكترونية غير قانونية. كاين العرائض اللي كتكون بالفوتوكوبي ديال la carte nationale وب la signature وهادي، وشوف تشوف واحد الوقيته راه كانت واحد الجمعية دارت بان على حساب الغاء ديك الفصل 490، بغض النظر ما كنهضرش على، كنهضر على العارضة الالكترونية، ما كنهضرش على الفصل ولا تبقاو عاوتاني ديروا فيه نقاش اخر. الفصل 490 وتحركوا الناس في جميع المدن المغرب وجمعوا ديك ما يصطلح عليه بالنصاب وتدفع، وتلاقاو مع وهبي فاش كان وزير العدل وما دار حتى شي حاجة. وبالتالي ولو دار هاد العريضة اللي هي بهذا المجهود بان كيخص تنوض تجيش بزاف د عباد الله باش يخدموا معاك ديك الشيء ورقي، وشوف تشوف عندنا دولة ما كتحترمش المواطنين ديالها. ستة مدام.